هذه ايه يا وليدي، السلعة طرباقي يا بني. هذه الغدوه كاملة اختي السومه راه مازال ما عندناش، راح نجلس نعطيكم les modèles برك. كاينه quantité الله يبارك، من كل كرتون فيها 280 حبه، من كل كرتونة فيها 280 حبه الله يبارك. الصغيرة اللي فيها 600، الصغيرة دوك نلموهم صابر ثلاثة الكراطن هذو اللي يحيروا دوك نلمهم انا. طرحها بكره دوك نلم الدبش هذاك. اليوم هنا ولا عندكم ما يلموهم. وبعد عندكم ما يلموهمش برك. والله. ما فيه والو. روح اجبد les modèles تاعها باش بدي les modèles كامل. هيا محمد، هيا محمد، ليها ليها. هم الزرو هذو من هذو واش فيهم مصابر هذو لهنا؟ هذو تاع قلوب يقيل هذو منا. اروح منا، اروح منا تشوف خالي، اروح. دوك يعطيك ثقة برك. لا تجيبها. اروح شوف لنا الاخت اللي يعطيها واحد، اروح. هاو الذهب، هاو الذهب اللي ما داش الذهب. الذهباني غدا ان شاء الله بقوة، غدا ان شاء الله الذهباني بقوة، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. السلام ورحمة الله وبركاته. محمد اروح لي منا الله يحفظك خويا، اروح لي منا بابا عزيزي، اروح اروح جبد لي هذه تاع نص يقيله. شوف ال motif كاينه 34 موديل، 34 موديل الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. زيد تفتح لي هذو الصغار، هذو الصغار تاعهم هذوك نديروا كل واحدة مع اختها. قلب معوج، قلب مسقم، قلب معوج، قلب كحل، قلب ابيض، قلب ذهباني، قلب صفر، قلب الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هذه هي صابر تبع هذه كيخي صغيرة تبع عليها. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. انا على بالي غير بهذه برك السومه تاعها، على بالي غير بهذه برك 6 هكذا 45. هذا واش على بالي بها السومه انا، هذه واش على بالي بها، هذه فقط، ما الباقي ماني على بالي بحتى حاجة. دوك نعطيكم غير الشونتيوات من بعد نطرحوها ويدوزوا لنا ال bon بربي ان شاء الله ونريقلوا لكم الاسوام. هذوم 6 les soutaches الصغار هذو هم قد ما الحجم تاعهم. الله يبارك، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. la quantité خاوتنا راهي كاينه quantité كبيرة. التفاحة تبع التفاحة هذيك ها راهي قاعد يطرح فيها صابر. الله يبارك، الله يبارك. زيد شوف لنا هذه واش فيها خالي، جبت لنا les modèles كاملة حموديه. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. الله إيه شوف وهذا الشوف كيف داير حموديه، حموديه والله. عمي العزيز سامحني يا، سامحني يا، هذا فيها حمودي فيه quatre tailles، فيه من الصغير للكبير هذا، وممكن نزود ثقيل هذا عمي، هز شوف ثقيل هذا، ثقيل الله يبارك، قال مو مشي ذوك المتكشكين هذوك، ثقيل ثقيل حمودي لاصقه. ايه حبه رد رد يلا غير حبه. وانا البارح ثاني حطيتهم لاصقين ومن بعد لقيتها بلي حبه. الله يبارك خاوتنا، الله يبارك. ال quantité راهي كاينه، les motifs دوك نجبد لكم les motifs تشوفهم à peu près هكذا، كاينه من الصغير للكبير كيما اللي فيها quatre tailles، شوفوا معايا مليح، فيها هكذا ومن بعد تجي هذه قلب منها، ومن بعد تجي هذه motif، ومن بعد تجي هكذا، فيها taille زوج ثلاثة أربعة. هذه فيها واحدة، هذه فيها الموديل هذا فيها هكذا واحدة. شوفوا الله يبارك كي دايرين خاوتي، شوفوا بسم الله ما شاء الله. ال quantité خاوتنا راهي كاينه ال quantité بربي ان شاء الله. الناس هذا الكبير تاعو، هذا الحجم الكبير تاعو، هذا موديل، هذا الزوج، هذا ثلاثة، كل واحد فيه les motifs. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. رمضان كريم برعاية تحطيم الأسعار الأواني المنزلية، بسم الله ما شاء الله. هاو الذهباني، هاو الذهباني، شو الله يبارك لك ال motif حمودي. شوف الله حتى يطلع ال live، live هذا ال prix والله ما نسعاها تاعنا. دوك كشما واحد ربع ساعة ولا نص ساعة بنديروا لها ال prix ان شاء الله. ها هذا الغدوه بيع غدوه ان شاء الله تاعنا. juste اجبد الكبير تشوفوا تاعو حمودي الكبير. نحي جبدي les modèles كل واحد من الموديل تاعو، ديروا فوق الطابله محمد، دير فوق، هز ب les modèles كيما بالكرتوشه direct، هز كل موديل كيما هذا. اروح يا نال، هز هذيك كيما راهي دايرة فوق الطابله، روح هز كل موديل مع تاعو، هز هذيك تاع القلب كيما راهي، اروح. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هكذا دوك نفتحوا الله صابر دوك نريقدوهم. الغدوه عمي العزيز، غدوه ان شاء الله. quantité راهي كاينه الله يبارك، quantité كبيرة. Les modèles راهي خلوطه. دوك نريقلوكم الاسوام خاوتنا. مرحبا بكم غدا ان شاء الله. هذه ثاني فيها la taille، هذه فيها la taille، هذه فيها la taille حوته، la taille M، la taille S، les tailles كاملة بربي ان شاء الله، من الصغيرة للكبيره بربي ان شاء الله. ال quantité راهي كاينه. خاوتنا الله يبارك، راهم مثقال، مو ماشيين هذوك الخفاف هذوك خاوتنا، خدمنا العام اللي فات هذوك شوية خفاف، هذو راهم مثقال الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. ها bien sûr bien sûr الهضرة الله يبارك غدا ان شاء الله. دوك مازال مدام غدوه ان شاء الله، غدوه هاي اليوم دوكا راح نطرحوها بركا مدام. ما عندناش السومه خالتي، ما عندناش السومه تاعها مدام، ما عندناش السومه تاعها. تولي واحد نص ساعة روحي كنت تلقاي السومه ان شاء الله، واحد نص ساعة ان شاء الله تلقاي السومه خالتي. ها هي نص ساعة روح خويا، نص ساعة مزيان والله ما عندي السومه غير تاع الصغار هذوك 6 ب 45 فقط اللي على بالي بهم، من الباقي ماني على بالي بحتى سومه. خاوتنا خاوتنا كثروا لنا ال partage وطاقيو لنا خاوتكم صحاباتكم، قولوا لهم تعطيهم الاسعار راهو جاب لكم الذهب، الذهب الخالص راهو جاب لكم الذهب للمتابعين تاعي، الذهب اللي ما شقى ما تعب. هاهم الله يبارك بسم الله ما شاء الله. موديل زوج 3 4 5 6 7 8 وكلش ب la quantité خاوتنا. الناس اكل تدي والناس اكل تستفاد ان شاء الله. دوك تلقاوها مطروحة خاوتنا، غدوه تصيبوها ان شاء الله في الطابله تاع برا لهنا. كثروا لنا الشنقر وكثروا لنا الموني مدام. قدها لي على بالي بال prix تاعهم هذو 6 ب 45 الف les sous-tasses، هذو 6 حبات في كل sachet فيها 6 حبات، 6 ب 45. فيها هذه موديل وفيها هذه موديل وهذه موديل. هاي الله يبارك كاينه ال quantité، هاي الله يبارك 6 ب 45. هاي 6 هز على راه هذو اللي بالي هذو اخرين والله يا مدام حاجة من على بالي بالسومه تاعهم، حتى دوك يدزونا ال bon، حتى يبعثوا لنا ال bon باه نديروا السومه. الله يبارك بسم الله ما شاء الله. حنا درنا ال live juste راح نعطيهم les modèles برك، هذا ما كان. وواحد ما يشقى خاوتنا من اللي يتفرجوا فينا parce que له رايح حتى الغدوه ان شاء الله خاوتي. هذه موديل هذه زوج الله يبارك بسم الله ما شاء الله. هذه هكذا ثلاثة في ال taille تاعها الصغيرة les motifs راهي تبدل خاوتنا. هذه 4 الله يبارك سهل هلال. هذا ثاني على بالي بالسومه تاعو مدام، هذا 40 50 60، هذا هكذا 40 وكاين هذا 50 وهذا 60. واحد واحد واحدة. هاي العزيز هاي هذا واحد وهذا واحد، هاي هاك وهذا زوج وهذا 3. هاي هاك محمد احسب السيد ديروا sachet 40 50 60 والاخرين 6 ب 45 في الصغار. مازال ما درناش السومه مازال، ها مازال خالتي هذا. دوك نريقلوا لهم السومه غدوه ان شاء الله، تصيبوا لهم الاسواب التيكيات خاوتنا. من فضلكم خاوتنا الله يرحم الله والديكم، راكم تلقاو التيكيات من فوق اللي تهز تخلي لي تاع ال ticket خاوتنا، تلقى ال ticket من فوق تخليه تهز من اللي تحته خاوتنا، بارك الله فيكم. هكذا كي العادة والعوايد تهزنا غير اللي تحته خاوتنا ويرحم الله والديكم، باش تبقى نظام به اللي يجي من وراك يلقى السومه برك. هذا ما كان. ربي يعطيكم ما تتمناو ان شاء الله خاوتي. المهم راهي كاينه منها الله يبارك quantité، ومازال كاينين motifs غدا ولا غير غدوه ان شاء الله نزيدو نطرحوهم خاوتي. نسمى هذا جبنا واش نطرحوا دوكا، غدوه ان شاء الله رانا نزيدو نطرحوا لكم les motifs اخرين باذن الله تعالى. ال quantité قلنا لكم راهي كاينه، les motifs راهم كاينين، هادو مازال، هادو لا مازال، هادو اصبر حتى نطرحوهم خويا العزيز. هز لي اللي على بالي بالسومه تاعهم بهذوك يصدق عليك خويا، هذا خاطي غير نحي، هذا مازال ما على بالنا بالسومه، مازال مازال. اصبرني خويا العزيز وكون ريقلوك بربي ان شاء الله. خاوتنا كثروا لنا ال partage les commentaires، الخير راهو كاين خاوتنا. مرحبا بكم غدا ان شاء الله. هكذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.